السلام عليكم خوتي، toujours في اثاث ثقه. هذو هما اعمال اثاث ثقه. خوتي خواتاتي، حنايا équipe وحده. كي نقولوا équipe وحده يسمى حنا واحد. ودوك نعطيكم الكلمة الاخ عبيده، وكاين الاخ زكي، وكاين الاخ جلال. ونبداو بالاخ عبيده يقول لكم كلمته. السلام عليكم. FFK FFK، ce qui dire FFK immeuble confiance، كاين confiance ici toujours. والكلمة الاخ جلال. السلام عليكم. Aujourd'hui, on est là, Dieu merci, il n'y a rien de tout. Je travaille tous les jours. Merci à vous. السلام عليكم. الثقة رانا هنا كي نعاونوكم. اليوم رانا درنا salon promotion محلي أثاث الثقة، أو نرجع كلمة أخي اليوم. خوتي، كي نقول لكم هذو الماليين هما شباح الحانوت تاع اثاث الثقه. كشغل الانسان وفيه خانه، خاوتنا وحنايا نقسموها خبزه، نقسموها حنا بيناتنا خاوه خاوه، نعطيها. والسلام عليكم.